وابو زيد وابن حميد وفهيد والدندان وبديو يلي نادرات معانية، وعلى بن غيام وساتر ومقحم وفجحان، والاشقر اللي شيبتني قوافيه، وصقرا صافي والعطاوي وابن دهمان، النادر اللي رد باعر بن اخيه، وشلعان ودبيان واللوح وسليمان واحمد وابو ماجد وراعي شهر الفيه، وعلى بن سند والذيب راشد وابن حوبان، وعلى بن صنت وعمير راعي الجميليه، وبابيات ابن ثاني حمد يرجح الميزان، شيخ تفرد بالطروق الهلالية، وبابن عون والخس وخلف تفتخر بلدان، وبدر ورشيد وعيد من غير حصرية، ومن شعر عدنان ومن شعر قحطان، كم من حشيم فيه شيمة وغارية. هذه رسالة والرسالة بلا عنوان، وفحوى الرسالة مزح برزح جهرية، وماني على ما قيل هايب ولا شفقان، وعلى تم الاستعداد لأشواط اضافية، وعقب صبي جاب علم بلا برهان، ومن لا معه برهان دعواه كيدية، وحيض الرجال الكذب والزور والبهتان، ومن الحكا يحكم على كل عقلية، وكثر الحكا والهمز واللمز مهما كان محرم ولا هو من شيمنا العروبية. هذه قصيدة وانقر الهرج يا سحيمان، يمكن طويل العمر يعطيك خرجية، وافي وانا اوفى منك في السر والاعلان، قريب وانا اقرب منك من غير جنسية، لا شك مومن بن رزقي على المنان، ولا يمكن ازود بالاسعار الاصلية، ومن فضل وال العرش ومكون الاكوان، وقفت هل الوقفات ما هي بمنسية، تكرم كريم كف اكرم من الهتان، براتب مدير وشيك مع صك ملكية، واسلم وسلم لي على رأفت الهجان، وقل له ينظم مهرجانات صيفية، عزازي يدق العود باستديو الريان، وادهم علي جنبه يجر الهجينية، وانشد صلاح الدين وانشد مشي ديان، وقل لي وش اسباب الحروب الصليبية، من غرته دنياه متوهم وهيمان، بدنيا كفى الله شرها شقلبانية، واللي تجبر قل له نهايتك جثمان، ونهاية الظالم شنيعة وحتمية، واللي يعبد إنسان ولا يعبد أوثان، حياته هوان وتحت خط البهيمية، لأن القناعة كنز تنبع من الإيمان، بفرد صمد متفرد بالألوهية، ويا محمد بن الذيب كل من عليها فان، حكامها وشيوخها والشواوية، وعلى ذمة الغسلان ومحمد الشرهان، رجال تجيب أبيات وأمثال شعبية، يقولون نجد حزومها ترضي الزعلان، وللممتغث ما مثل برا النعيرية، واقبل سلامي يا امبراطور يا بطران، وازكى السلام ختام يا طاق طاقية.